فحينما نضع المثلث مقياس نعي أنه للجميع لا يحتكر. وإذا قرأنا في المثلث نعي قانون العولمة صفحة 63 ما نقرأه ونقول فيه الآن اللي فرض علينا قوله بقانون ذكر، إلى أن نعي أننا التهينا فيما أفنى عمرنا فيما يسمى ثمن بخس، فوجب علينا أن ننهض أمام الله من خلال ما أتانا من مقياس، وبنضعه من خلال مثلث أتينا وجدناه: من ربك، ما دينك، من الرجل الذي بعث فيكم. هذا المقياس يشكل جنة بمقياس ذرة مكتوب على بابها: لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا مقياس ما يسمى حسنات كاملة بها نواة العشار خير ما أنجب هذا الفجر، دل على 99 حتى تكون لنا المئوية هنا مقياس، ورقم العشار اللي هو 9 من 1 يكتمل بشكل 1 بشكل 10 له مقياس ويغرد من خلاله، ولا حرج من البداية، لأن الكل بدأ من اللا شيء إلى أن يكون شيء، ولكنها درجات، واللي يتمنى على الله ويعي كيفية التمني والطلب حتى ينفذ. فوجدنا هذا المثلث يوضع مقابله علم ينتفع به الناس، ووجدنا الأوبيرج يشكل مقياس لوقع الرياح، أبسط إنسان يقدر يقيمه، ونقدر نديله الوكالة من خلال سار الجبل كفانا الله شاهد علينا، ونقيم نهضة اقتصادية علمية من خلال هذه النواة، إلى أن تعد دويلة كيفية تشغيل الأماكن الخالية بقانون المثلث: التلت للأرض أي الحكومة عائد عليها هذا التلت للقائمين عليها أي موظف فيها اللي بياخد 50 قرش هياخد 50 جنيه، لأن الذرة هنا هتخرج فيه ذرات هتدخل تصلح وذرات هتخرج تعد طريق، تكون لنا مقياس ونكون لها سبب. فعندما نضع هذا المقياس بنضع علم ينتفع به الناس، ينجب رأس مالية تسمى صدقة جارية مع مراعاة وضع الديمومة من خلال توثيق ما سنتفق عليه بما يفيد كل الأمم أمام الله، إلى أن تفيق الحكام لكراسيها وتعي ما نقول: تجدنا من أصلح الطريق لهذه الشعوب إلى أن يهدينا ويهديهم الله كما ذكرت من شوي. ولكنه مثلث ذكر، ونحن نعي أن الجميع يعي ويتقينا ونعلم هذا المقدار، ولا تتسنوا علينا بشيء لأنكم أهله وخيره، ولكم معادلات من خلال إلقائكم على الناس ما يكمن في أنفسكم من خلال هذه المقاييس، ونعرضها على ما يسمى قناة المثلث الكوني، المقياس الكوني، الشاشة الكبيرة، والذرة اللي ذكرتها قناة الطارق على اليوتيوب، انترنت، انت فاهم نظام جوجل. فهنا بنرى البزنس كيفية ارتقائه من هنا مقياس إلى هناك مقياس، ونحن بينهما نعمل في صمت. امضي الله معك. بقى التلت للأرض اللي ستعود تلتها ورعها على الحكومة، تعي كيفية استخدامها في البيزنس، ونريهم الكيفية اللي سترتقي بأهلها اللي هم ومنهم نصبهم، وبناء على هذه المناصب ستبارك، وكل واحد سيرتقي من منصبه إلى أعلى، لأن منصبه سيكون له مقياس من خلال هذه المعادلات اللي هي للجميع، وهي ليست بحكر على أحد. وهنا ينجب
أن ينجب هذين الزوجين العلم بشكل ثقافة حضارية لا نعزها على الفقير لا جابت كله، ومنجب الاقتصاد يسمى علم، والاقتصاد صدقة سيغرس من خلاله صدقة دائمة مع دوام هذا العمل. التلت للأرض، يبقى التلت لك، تلت الله تبدأ بأهلك، التلت للأرض اللي ستنجب. يبقى هذا المثلث يرينا كيفية توضيح الأمور لدى حكومتنا. نعلم أنهم وأهل حكومات العالم في شقاق وفي شقة مبينة، وثبتهم الله على القول الثابت اللي يرضي شعوبهم فيهم، وإحنا بنجتهد معهم بمقاييس ذرية، وبنبدأ بأنفسنا حتى نعين حكامنا وشعوبنا ونكون لهم مقياس البداية. اللبنة الأولى الملبية للجميع ما يحتاج من خلال مثلث سنوضعه بقانون فرض كفاية، ونتكاتف ونستكثر لأننا كثير، ولا تستهينوا بأنفسكم حتى النصيحة كما ذكرت، إلى أن نعي أنه من جمع يشكل كنز مفتاح المثلث. كيفية النهل منه لا يجوز ولن يجوز إلا من خلال مقياس، لأنها مقاييس لها دلالات فطرية وعلمية كلاهما يكملان. فبنضع مثلث علمي ينتفع به الناس ينجب اقتصاد صدقات جارية، وعلم وذهن يقظ ينجب ولد صالح بقانون أبنائنا. وأبهاتنا. لأن أبنائنا هو رقم العشار الواحد اللي لسه هيكتمل بنواة العشار. عندما نعلمه أن هذا الواحد يشكل في ذاته 10، هنا ستصيب الواحد ب10 ويضاعف كسرت الفلق. يبقى فهمت الفلك قبل الفلق حتى تعد قل أعوذ برب الفلق وليس بفلك، مقياس أول. فصدقة جارية من الاقتصاد، وولد صالح خير من يدير، إن كان في وزارة، إن كان في علم، إن كان في مقهى، إن كان في أوبرج، إن كان في معرض مثلث كوني، إن كان في علم إن كان وتأكد أنه كوثر يتكاثر، ولكن نعي أن الكل فرد واحد حتى نتمكن من العطاء بمصداقية. من خلال مقياس المثلث الكل جند الله، وعدت أنواعها، والكل مر من الجندية خدمة الوطن إلى الجندية العظمى. هذا مركز تدريب كيف خدمت ربك. اللي يعي إصبع رجلك بيتحرك وأنت أمام اللواء وهو بيدي تمام، ويقول لك أنا شايف اللي بيحرك صبع رجله، تقول تحرك إيه؟ ما أنت عارف إنه لكن يراك الله بقانون، يراك الله. وأنا المشكلة ليه؟ علشان بحبكم في الله، وصلتنا من خلال اللغة المسموعة المباشرة بتكون فعالة ومؤثرة، ومن خلالها بننجب حوار يرتقي بمن يسمع، لأن دول أخواتنا وأبهاتنا وأجدادنا. يكون لنا مقياس. الطفل العشار عندما يكتمل مئوي يبقى رأى 100 باب إيه
ويرى العصر عصر إيه، ويرى المغرب نواة الفجر، يكمن في هذا الغروب نواة الفجر، أي هذا المغرب الأسود به ذرة بيضاء، ولك مقياس بداية لا نهاية. إذا تقدمت اخترقت، وإذا تراجعت مجرد وهلة احترقت. هذا أمر الله ووضعه لنا سيدنا عليه الصلاة والسلام، وعلى من أوصل لنا مقياس ذرة علم صلاة وسلام، لأنها مؤدية إلى صلتنا برب العرش العظيم المنجبة للسلام، فعليهم جميعا الصلاة والسلام سيدنا جبريل، إلى أن يعي الجميع أن الفرد نواة هذه الملائكة، وجسدت له بشكل وحي مجسم ووحي يرى ووحي يلبس أثناء ما كانت الرسالة مجسمة، وبعد الخاتم ورثنا كل هذا وذاك، ولكننا نستهين بما أوصلنا الله إياه من علم من خلال مننا وتمنياتنا إني أكون مهدي أعطى قدر، أعطاك أكون عالم أعطى قدر، وابدأ من حيث قدرك يكون سبب لبداية اللانهاية اللي سترى كل ما نقول فيه، ولكن ما علمته من خلال علمك اللي بتقتنيه يكون لك مقياس ترى ما نقوله من خلال العلوم الكونية اللي سنشكل لها بث على شاشات كبرى تسمى بالمثلث، قناة المثلث الكوني. واحد وهلم جرة، قناة المثلث الكوني اسم يليه أرقام، قناة الطارق نواة الذرة اسم يليها أرقام، لأنهما زوجين. الذرة قناة الطارق حتى نعي أن الجميع طارق، وما ذكرناه يشكل الإنسان نواته، إلى أن يعي أن هذه المعارك سيعرجها بشكل هذا الوحي اللي أرسل وتبخر، ويعي الكيفية القائمة على ذات العروج، سيرى نفسه ذلك حين تأتي الساعة اللي يعلمها الله، وبقانون فرض كفاية شعوب وقبائل ألهتنا كثرتنا جزأنا الساعة بيننا، ولكنها ساعة واحدة لا يعلمها إلا الله، لأن لو أعلم كل إنسان على نهاية ساعته لهرتق العالم هرتيق، وما يتقي ربه في أهله ومن خلفه، ويفتدي العالم بنفسه أولهم أهله، وهذا اسم الجبروت المبين اللي لابد أن نخشاه ويكون لنا مقياس. أن ما جسم فأنت ستمر به، عندما ترى رسالة سيدنا جبريل سترى نفسك حامل هذه الرسالة، لما لا تعلمهم يا مقياس تعي أنك ستتحلل بهذا الشيء، ويعرج زوجين، الروح تشكل الدرجة، والملائكة الجوارح اللي ستنعم من أول الماء للشباب اللي هيؤدي لعليون الألفية، الرجل المخضرم والسن المخضرم والعالم المخضرم، ويكون له القراءة والكتابة مقياس، لا يخشى لومة لائم. أتخشى لوم ذرة ولا تخشى لوم مجرة كونية يا أخي، يشاهدها خير ما أنجبت الأرض والسماوات، يتسبقهم الخالق، لأن ما ذكرناه عناصر ولها قوانينها المقدسة وضعها لنا في الأرض دستور، وتسمى قرآنيات. الحرف فيها يحكم دويلات وأمم بقانون ديمومة. نتقي رب العرش العظيم في أنفسنا ونصدق القول مع أنفسنا. عاش
عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش